التحتانيه doublure. ليا كيف جاتكم؟ Comme bouffon. Comme bouffon. غندير la robe de جميله على حساب غيجي بحال ما هكا ان شاء الله. البنات، ندوزو للمونتاج دابا. اول حاجة غنديرها، عندي لكم bouffon. ديما كنشد، ديما كنقول لكم تبداي تمونطي، شدي من القاف حتى للقاف. صافي، تنجر الخيط ديالي. ابدا انا غنقلبهم. واخا نصبنا 4 المرات. غنقلبهم قدامك. صبنا 10 سنين هاد البياسات، كنعطيهم لهم ليهم حق الله. كيقول لي جميل حبيبتي. الجزء الثاني، السلام. بعدا انا بديت معكم les strass، ما غنضيع لكم حتى لقطه. الحجيرات هاما هاد les strass اختي، رخيص. الكيلو اختي كتبيع ب 700 ريال، غتلقاي في درب عمر. اللي قلتي جميلة غيخليك ب 700، ال premier هذا ماشي ال deuxième. وكاين ديال 6000 الكيلو، 6000 بزاف عليك اختي باش تشري. انا كنوريك كيفاش ترشي الصايه. دير معاك لقاطات باش حتى حاجة ما تضيع لك. المصلوح خاصو يكون فيه la vapeur، ضروري السخونيه. وملي تكملي غتعاوديهم، غنوريك كيفاش نعاودهم. كترشي مباعدين غير عشوائيين باش تجي البلاصة البياسه كتبارق معايا. ان شاء الله غتكون la robe، نقولوا لها حتى هي la robe. انا ما مسمياش موديلاتي، ولكن نتوما غنولي نتعلم معكم السميات باش نديروا لهم سميه. هذه موديل ديال العروسه، ان شاء الله الله يكمل على بخير. البنية جات عندي وقالت لي: خالتي جميله، انا بغيتك تخيطي ليا. وديما كنقول لكم انا العريسات كنتهلا فيهم، كنتهلا في العريسات. شوفي اختي، صافي كنرش بحال ما هكا عشوائي وكنبدا نحط المصلوح ديالي بشوية بشويه. بحال كتغطي كيبغوا السخونيه. شفتوا البنات شحال عاودت فيها؟ عاودتها كاملة من التحت باش السيدة من يدي بياسه ما يطيش لها الحجر يبدا ينقز. صبن وتعاود، تاخدي فلوسك حلال طيب، والناس يدوا حوايجهم ويبقاو يدعوا معاك. الله يرحم من دارها لك. شحال اختي ضربه من عام الحجر. هانت كنخدم وكنعاود، كنعاود من التحت، ضروري كنتبع وحده بوحده. هاد الحجر ضروري ضروري يلصق ب la vapeur، ياك؟ اه، واخا السخونيه كنبقى نعاود وحده بوحده، بحال كنحكها، الكوله كتخرج من الثوب. ما شاء الله، الصايه غتجي واعره. ان شاء الله غتجي البياسه كاملة واعره، غير تبقاو معايا. الا شي وحده كتبغي تخدم الصايه، partager لها الفيديو تشوف الطريقة السهله. ولكن البنات خصهم يفكروا معايا باش نكتبوا لها العنوان باش يدخلوا لها direct. اش من سميه غنعطوها؟ هذه من افكاري، ابداعاتي، خصنا نعرفوا لها السمية اش كيقولوا ليها. كتعاودها من اللور، ياك الوالد؟ اه، باش الكوله تخرج تميلونجا مع الثوب. عمرها طير، واخا تصبن ما طيرش. ما طيرش على حسابي. واخا نكملوا معاهم. شوفي اختي، الحجيرات كلها كلها حجر، كلها تبارك الله كتجي تشقشق تتلألأ. دابا كملتها وقلبتها، وانا غنبدا معاك الصدر باش تشوفي كيفاش كنصايب الصدر راسي بلا ما تفتحيه. شوفي حبيبتي، شوفي كتصايبي الصدر على ذوقك، فما بغيتي تحطي السليعه كتحطيها، وعاده كتقطعي نتيا. نبداو بهاد الديكور بعدا، نكملو نشوفو واش غيجينا عاوتاني. نكملوا الشكل ونوريك. صاوبي الشكل كما بغيتي. ها انت اختي الشكل اللي درت ليها. وديري انت الشكل اللي عجبك، ديري ال design اللي عجبك. الفصاله راه عندك، والسلعه كتغير، السلعة راه ما كتبقاش في السوق. الا ما لقيتيش هاد السلعة ديري سلعه اخرى. انا كن mélanger. واش دابا عندي داك بحال هاد النص ديال السلعة الفوق ما ياك؟ بغيتش نديرها. النص ديال هذا الفوق. النص ديال الفوق، الطوفه القداميه. عندي هاد السلعة حتى هي غندخلها، غنوريك اش غندير بها، وبقاي معايا. سي كما قلت لك كاينه هاد البلاكه كتباع حتى هي هكا، كتجي في الفراشة هنايا، كتجي كحزام، نقدر نديرها لها في الحزام. و هذا كتاخدي ال design اللي عجبك، الطريقة انت كتشوفي الطريقة وانت زيدي تفكري، زيدي ابتكري اختي، كنعلمك كيفاش تفكري فقط. كل واحد القدرات ديالو، ما عرفتيش قلدي، المهم تخدمي مع الوقت غتعلمي انك تحطي موديلات ديالك. هذا الظهر ولا شنو؟ هذا الظهر حبيبي. السدرجه واعر والظهر اروع الولد. صافي دائما تنقلبوا. شوفوا دابا زوين زوين. ها هو اختي الكميم هادو اللي كنزوق بهم دابا كيكونوا بحال هادشي، يكون مقرقطع. السلعة اللي درت في الصدر هي هادي، كتبقاي تخوي تعمري على داك حساب داكشي اللي بغيتي نتيا على ذوقك، تبان لك غير الحاجة زوينة وديريها اختي، ديري اللي عجبك. دابا انت اللي كتبتكري هادشي كامل، ما كتاخديش طالع؟ ابتكار من عقلي الصغير، كاينين الناس احسن مني، غير هو ما نوقفوش، ماشي يكون او لا تكن. المهم ندير شي حاجة نختلف، ندير شي حاجة من راسي تكون مزيانه وصافي، هادشي اللي كاين. دابا دو تبتو ما بقاوش ينوضوا كاع ابدا. انا غنقلبهم، واخا نصبنا 4 المرات غنقلبهم قدامك. صبنا 10 سنين هاد البياسات كنعطيهم لهم ليهم، حق الله كيقول لي جميلة حرام الوالد هادشي خارج بلا سميه ديالك، والله الا حرام. لا غنسميها ولدي، هادي غنسميها، هادي غنسميها، غندير غوب دو جميلة. ندير la robe de جميلة مزيانه. لا جميلة الخياطة، اي حاجة خرجت من عندك جميلة الخياطة. نديرو لها كسوه جميلة نهنيو الوقت، واخا حيت ما غيلقاوهاش في اليوتيوب. فستان جميل ما غيلقاوهاش في حتى بلاصة، ثمن رخيص، امكانيات رخيصة، تفكسي مع راساتك. نفسي ليا ديانا، نفسي ليا اختي ماريا هوليود. هانت باش اختي دوك المصممين اش كيصنعوا كاع. عندك ما تخافش. هانتي اختي ثاني نشوف. ما شاء الله. هذه. فين وصلتي يا جميل؟ صافي كملت préparation، غندوزو للمونتاج. هذا شنو هي؟ هذا الحزام يمكن. هذا الحزام، هذا الحزام غيجي بحال ما هكا ان شاء الله. حزام خليه هكا. يلا اجي نمونطيو ايوب. دابا ندوزو للمونتاج. ربي ربي. بارك الله يجعل البركة. كسافي طاحوا عليا. الله. البنات ندوزو للمونتاج دابا. اول حاجة غنديرها عندي ال combo fond، كنوسع les points الخمسة. جبت الخيوط ديالي بحال ما هكا، كناخذ بحال ما هكا بيديا في الوسط، نعلم الوسط ديالي باش يجوني les fronces. كناخذ عاوتاني نفس العبار، وكنتني هاد العيبه دي جاتني سبر مصلوح، نعاودها من هنا بال piqueuse. صغر les points كما كانوا. هما لاصقين ولكن للتامين. ايوب عطيني بوبينه اخرى بسم الله. ناقل الكتيفات ديولي. كندير لهاد اللعيبات كنتنيهم كيبان ليهم. بلاتي بقى معايا تيبان مزيان ماشي بان مزيان. هادو سنتني بحال ما هكا، هادي سنتني بحال ما هكا باش تجي مفينيه. نعاود واحد الضريبة من هنا. عملية في الكميم. دابا نلاقيو الكميم. باقي تنلاقي في الكسير دابا. ملي تكوني تحطي الصدر خاص يكون قد الصدر قد الظهر باش يجيوك الكتاف قد قد. يجيوك الكتاف خصي قد قد. راعي لهاد القضية. نلصقو الكمين. عادي. كنقرب les fronces، كنجمع كونوا les fronces هما مقادين. دوم اللي كيكونوا في bouffant، bouffant كميم bouffant هما هادو. نوقف عاوتاني الوسط، نجي هنا نجرد الخيط ديالي. صافي كنشوف التركيز باش باقي كبير، نزيد نزير شوية. صافي مزيان. دابا هذه ما نديرو بها نجروهم. كنشوف الكميم على هذا الشكل، شي واقفين. نقي الخيط اللي درت به les fronces، تيجيو واقفين هكا نيشان، تصلحي ما والو. نعاود لكم الثاني باش تفهموا مزيان. ديال هاد اللبسه الاولى ديال واحد العروسة، الله يكمل عليها بخير. صافي تنجر الخيط ديالي في الوسط نقاد، شوف لا كانت شي حاجة داخل لداخل بحال ما هكا نخرجها. الوسط الثاني هو هذا، هذا الثاني نجر. يجيو فنين. صافي نمونطي البياسه ديالي، كنمونطيها كاملة باش تلصقها في الصايه. تكوني خدامه اختي فين الخيوط راه تيخسروا البياسه. وانتي اختي شوفي كاينش décalage. كنفليو البياسه كاملة حيت الخياطة غتجينا اللور ديال الصايه، كنجيبوها اللور، ما كتجيش في الجنب، جنب خيط وجنب لا، كتجينا اللور ديال البياسه. الخياطة ديال الصايه كتجينا. وديما كنشد، ديما كنقول لكم تبداي تمونطي، شدي من القاف حتى للقاف. صافي ندوزو للصايه حتى هي فين هي الاولى. شنو كنديرو باش ما تبقاش علينا البياسه؟ كندير l'ourlet هو الاول، ها هي دايرة. شوفي l'ourlet كي غيجي اختي. ركزي معايا شوية باش تعرفي l'ourlet فين غديري. شوف l'ourlet ايوب صغيرة، شوف l'ourlet كيطيح. ايوب باقا البياسه التحتانيه ضروري يشوفوها، ما نطولش عليهم باش نديرو لهم بياسه التحتانيه باش يفينيوها. l'ourlet هما شافوه كيمشي مزيان، ما عنديش مشكل في l'ourlet. طاقرت ب l'ourlet، هادشي قطعت ليكم شوية البنات. l'ourlet هي الصاي كاملة دايرة، وشوفي l'ourlet ما كاين لا lambi لا والو، بياسه تخرج مصلوحه من الماكينة. زيد ايوب فين وصلنا؟ من بعد ما درت l'ourlet غنجمع الصايصه نسدها، غنلصق من الكرش بجوج مسدودين. هيا صايه قدا شناهي، وما كاينش ال décalage اختي. هانتي شوفي اختي شوفي، فيني l'ourlet من هنا الحاشية نفينيها كتبان، مابقاش هادشي جرت ليا هنايا. صافي دابا غادي نشد الصايه. نعلم الصايه ديالتي باش تجيني متوازية. نعلم الربوعه، نخدم بالربع. كل ربع يجي مع ربع بحال هكا. صافي. هذا تيجي اللور. خياطة كتجي اللور. صافي. كنشد هذا مع الربع ديالي. نجيب عاوتاني طراسيه بالمصلوح، نجيبها مع هادي. شفتي اختي جبناهم قد قد، قسمهم مربوعه. صافي البياسه الفوقانيه كملات. هي البيازه بحال ما هكا. انا غنكمل ونلبس معاكم خياطة الجله ساهله. نحيد هاد الحزام الاول. اش خيطتي مقلوبة ما؟ خصو يتخيط مقلوب. غنقلبو. مقص كبير. حطه هنا. انا متشوق نشوف امتى غتقلبي. نقلبوا الحزام ديالنا. غير لقيتي الحل. واش انا قلت تقلب بحال هكا. حاولوا مع هاد الزيزه. هي قلب الجهة الاخرى هي. صافي تنوريهم نقطع شوية باش الفيديو يجي مقصير، مطولش عليهم بزاف. انت اختي حزيم كيجي واقف. نجيو صافي ونفينيو ال col ديالنا بحال ما بقى. هذه اللبسه التحتانيه الثانية سميطات نجي مفينيه حتى هي، حاولي عليها. هادو الكتاف. كيجيو سميطات صغيورين. هذا كيجي بحال ال body لاصق على ياك. كيجي لاصق، حنا غنلبسو ونوروهم. دائما كرانه باش نركدو هادشي. ريطمو صافي. فين التركيز حتى هو نفس الطريقة. التركيز كيجي شوية معنكش البنات، ولكن نحاولوا معاه. واحد الكرانه هنايا هاريكم. صافي نكملو ونوريهم النهاية. بياسه تحتانيه doublure. كتجي ملبوسه في المراة كتجي حسن. الشاكس ما فهم دهلسه. جات فيهم دهلسه صار من عندي عمرتها. عجباتك فاطمة المسلوته؟ عجباتك دابا المسلوته؟ شوفوا لي النتيجة، ولكن غادا نلبسها لكم انا واخا صغار مني، غادا نلبسها لكم. قولوا لي كيفاش جاتكم. comme bouffant، comme bouffant. نضرب لها شي تصويره بحال ما هكا. اختن شكرا اختي كريمة على المانكا، الله يسهل عليك. شكرا على المشاهدة، وبغيتكم تستافدوا، الله ينفعكم. وانتم ديروا خدمتكم، ديروا partager وديروا like، دوركوا على الجرس، ديروا like ما like، داكشي اللي كتعرفوا صافي.